لو انتي عروسة وبتجهزي لازم يبقى عندك الفوط دي. اول فوطة وهي فوطة الاسبونج، دي حلوة اوي لاي فتافيت اكل، تنفع في الميكرويف وفي التلاجة والرخامة والساندوتش ميكر. تاني فوطة وهي فوطة الامتصاص، هتنفعك اوي لو وقع منك اي حاجة هتشرب المية في ثواني، ده غير الخضار والفاكهة هتحافظ عليهم وهتنفع كمان لتنشيف الاطباق. تالت فوطة وهي فوطة الازاز، حقيقي رهيبة، الازاز بيلمع من غير اي ملمع في ثواني ومن غير ما يغير، بيبقى شبه المراية. رابع فوطة وهي فوطة الدهون، دي ليها وشين، وش خشن ده للمطبخ والبوتاجاز والشفاط والاجهزة والسيراميك، والجنب الناعم للتلميع. كمان لازم تتغسل بصابونة الشركة نفسها، مش بتتعرض للشمس نهائي، ممنوع تتعرض لأي مواد كيميائية كمان.